السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير يا وجوه الخير من بلاد الخير. اليوم رانا في توغرت، ولاية توغرت المضيافة. ما نعرف كاع وين نفطروا، ما نعرف كاع وين نسحروا، ما نعرف كاع وين نباتوا. المهم رانا في شهر تاع خير في بلاد الخير مع وجوه الخير. I love you توغرت. هيا تبعوني يلا. يفتح البئر يمشي. الله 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 الله، رانا عند مستشفى الام والطفل توغرت. راه خارج من المستشفى المزيود. مزيود ولا طفله ولا طفل؟ طفل طفل. طفل. اللهم صل على النبي الحبيب. الاول وقيل. الاول. الله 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 الله. دوكا بصح احنا نحوسوا على واحد يفطرنا. اليوم انتم كي يزيد عندكم مزيود، كي تزيد عندكم مزيود ديروا عشاء ولا ما ديروش؟ نديروا دنيا. اما خلاص انا لقيت l'affaire نتعشى عند خويا. مرحبا بك. وين يسموه؟ ايوب. ايوب. احنا شوفوا احنا عندنا طبيعة، عندنا واحد الطبيعة وارثينها على الجدود. المزيود كي يزيد المزيود، كي يزيد المزيود نعطوا له الزيارة، نعطوا له الزيارة، نعطوا له الزيارة المزيود، نعطوا له الزيارة. ان شاء الله يتربى في عزك. يعزك. بصح قول لي الفطور دركا، هضر لي على الفطور. مرحبا بك. والله الفطور كيف مريقل ولا غير بومسلك؟ بالك تشري لي شلاضه تحسبني قنيه، انا راني ناكل. راك ضيف عندنا، راك ضيف. لا لا نتفاهمونا قدام الجماعة. توكلني تجيب لي كبده. دي مرحبا بك. وتجيب لي كاين الحوت في تقرده. يا ودي كاين الدنيا كل. اللهم صل على النبي. تقرد بلاد خير ومواليها موالين خير. الله يقوي الخير في بلاد الخير. عندنا برنامج يسموه، جاك الخير. الله يبارك. انت اليوم راه جاك الخير. الله يبارك. زاد جاك النوي جاب لك الخير. الله يبارك. يبارك فيك. درك كيف ندير معك؟ حبيت نطرح عليك سؤال ولا تطرح عليا سؤال؟ كيما تبغي. لا لا طرح عليا سؤال انت. اعطيني سؤال، الا جاوب شوف، الا جاوبتك راني نروح ونخليك، الا ما جاوبتكش تربح هديه بمناسبة الازدياد تاع الطفيل هذا السبعة الصغيرة. هيا روح courage. اعطيني سؤال. اعطيني حاجة إيه؟ مميزة بها مدينة توغرت. مميزة بعد. إيه؟ مميزة يا. عطالي سؤال صعب باش ما يفطرنيش. معليش معليش. توغرت فيها حوايج بزاف يميزوها، فيها الكرم، فيها الكرم، فيها الدقله، فيها المحبة، فيها الاحترام، فيها بزاف حوايج. بصح انا لا، توغرت مشهورة بالبنان. غلط والله، غلط غلط. شو من بنانه؟ غلط والله. ما فيهاش البنانه. ما فيهاش البنانه. ما فيهاش البنانه. فيها التمر. النخلة. ما فيهاش البنانه. تمر. فيها البنانه. قادر على شقاك ولا ما قادر؟ كاين سيارة باش تروح ما كانش؟ كاين سيارة ولا ما كانش؟ ما عنديش. هذا برا كري سيارة. وراي مو ها رواحي courage يا سيدي، يا رواحي يا رواحي، انت خايفة من الفطور يا سيدي موالك. كل شيء مبروك مبروك. ما زاد عندك. الله يبارك فيك. زاد عندك طفيل. اي سبع تربى في عزك ان شاء الله، ويتربى على طاعة ربي ان شاء الله. امين يا رب. اليوم نهار مبروك. امين يا رب. راكي ربحتي على المزيود، راهي جايتك هديه، راهي جايتك. راكي دايرة دار وحدك ولا مع العزوج؟ مع زوجتي. اما لصقت عليك الهدية درك تديها لك العزوج، الهدية تديها لك العزوج. هاي جات الهدية، هاي جات الهدية، هاي جات الهدية، هاي جات الهدية. الهدية machine à laver جديدة في النيلو، مهداة من شركة جيو لخوينا. الله يبارك. بارك الله فيك. قول لي ترفد ال machine ولا تطول؟ انا تعاونوا. وعلى مشيتي ترفدي ال machine؟ ها؟ ما تقدرش. ما تقدرش. ما تقدرش يا سيدي. وين كيف انا ندبر عليكم، ديروا الطفل هنا ورفدوا ال machine بعيد. والله هذه هي كتبت الهدية لخونا. ان شاء الله ربي يرزق بلادنا كل خير ان شاء الله، والله يحفظ الجزائر ولادها كاع، والله يخلينا لبعضنا ان شاء الله. قول لنا كلمة اخيرة وخلينا نروحوا، لا فطور لا سحور لا يا خويا صحة رمضانكم ومرحبا بكم عندنا وبارك الله فيكم. هذا كي ناضي فطرنا هذا. ناض هذا ثاني. خير عليكم. هو خلاص ضمننا الفطور، خلاص c'est bon. خلاص فطرنا. احبس ما كلفت. احبس. اسمع وش بعيدة؟ بعيدة. ايه بديت تمشي بالحيله. لا بلا حيله ان شاء الله. شوفوا اسمح لي، اليوم رانا في توغرت المضيافه، توغرت الخير في بلاد الخير، شهر تاع خير ان شاء الله. احنا البرنامج تاعنا يسموه جاك الخير. كل مرة وين نفطروا نقصروا مع الناس الاحباب كيما انتم هكذا، ونشوفوا كاش واحد يتبرع يدي فطرنا ويدي بيتنا ويدي سحرنا. يا غير في الفطور. هو الفطور هو الصح، هو الفطور. بصح استنى قولي تفطرنا. فطركم اسيدي. لا لا. شحال رانا؟ الله يبارك، واحد، زوج، رانا ثلاثة عليه، خمسه، ويزيدوا الجماعة كاع احنا الله يبارك. كل الجماعه، كل ان شاء الله. واش تفطرنا؟ ها جاري، نفطر لكم بالجاري. اش قالوا لي نريق الامور؟ واش فطرنا؟ شربه شربه. علاه جايك انا من طرف الدنيا على جال شربه؟ ها شوية شوية دقله وشوية حليب. عازره ما فيهاش. كيفاش نفطر لكم؟ فطرنا، جيب لنا الخروف، جيب لنا الكبده، جيب لنا عندناش الخرفان حنا في تقرت، ما عندناش. يا سيدي جبنا جمال، ذبح لنا مخلوق. اذا حبيت تتهنى منك كاين حاجة تسلكك. تفضل. يزيد شد الميكرو. تفضل. شد الميكرو، ابصر فيها مليح. يلا. حنا شوف، حنا نروحوا للناس الخير كيما انتوما. اذا فطرنا فطرنا، ولا ما حبش يفطرنا يعطينا سؤال، اذا جاوبناه نفطروا عنده، ولا ما جاوبناش نروحوا نخلوه. هيا اعطيني سؤال. اي سؤال كان. اي سؤال، في الدين، في الثقافه، في الجغرافيا، في الزواوش، في الحنوشه، هات برك. من هم الذين كذبوا ودخلوا للجنه؟ من هم الذين كذبوا ودخلوا الجنة. ومن هم الذين صدقوا ودخلوا الى النار؟ يا حفيظ يا ستار، احنا نحوسوا على الفطور حتى عاشينا في الجنة وفي النار. ها قلت لي اعطيني سؤال، انا اعطيك سؤال ديني. معليش يا سيدي معليش. الذين كذبوا ودخلوا الجنة هما، خفت نغلط يا جدي. دبر راسك. الذين كذبوا ودخلوا الجنة، احبس، كاين واحد بصح جدنا بصح استنى. ها دبر راسك، ثبت روحك. كذبوا ودخلوا الجنة. نعم. يا رب، كاين بالك عمر بن عبد العزيز، عمرو بن العاص، ومعاذ بن ابي جبل. وش بهم هذول؟ هذول اللي دخلوا الجنة وكذا. لا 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 لا. واللي صدقوا دخلوا النار. كاين هذاك اللي خدم ثور بالذهب في وقت موسى وهارون، السامري. السامري، لا لا خاطئ. السامري خاطئ. وكاين ابرهة الحبشي، وكاين الثقفي. الذين كذبوا ودخلوا الجنة هم إخوة يوسف. الله الله الله. إيه خوت يوسف دخلوا الجنة. نعم. لاوي ويهوذا ونفطالي خاوت يوسف، خاوت يوسف. إيه خاوته هذوما دخلوا الجنة. اللي هزوه وداروه في البير. أما لنا نفطر كي عندهم خاوت يوسف. أيوة. دخلوا الجنة نفطر. وقالوا باللي أكلات ديب. روح زيد. واللي هم كذبوا. واللي صدقوا. إيه؟ اليهود والنصارى. يا لطيف، أما راني خسرت يا جماعة. جاتك هدية من عند شركة جيو، جاب لي ربي machine à laver، الله يغسل لنا القلوب ان شاء الله. جديدة في النيلو. بارك الله. جديدة في النيلو، جديدة في النيلو، جديدة في النيلو. هاي لك هاي لك، هاي جات هاي جات، هاي لك شوف machine à laver جديده. بارك الله. انت قاعد مع وجه الخير لهنا حتى جاك الخير. الله يبارك. هو محتاجها. محتاجها؟ ايه. وراك مأكد؟ مأكد. ومحتاجها صح. محتاجها صح. شفتوا كيفاه؟ الله غير طحت، شوف طحت في مكان ما حلو بقى. سبحان الله، قلت لكم انا الشهر تاع خير والبلاد بلاد خير والنهار تاع خير، والله يعطينا الخير ويعطيكم الخير. وش تقول للمشاهدين راهم يشوفوا فيك بمناسبة شهر رمضان؟ هيا. واش نقول؟ هادو وجوه الخير النيره هذه. قول وش هادو راهم وجوه الخير النيره. ايه. و déjà جبت لنا حاجة اللي كنا. هيا روح شوف رزقك، روح تقلب رزقك، روح. كنا نتسنوا فيها بالشمعه. كنت تستنى فيها بالشمعه. نعم. بعثها لك ربي سبحانه. سبحان الله. رحنا الغردايه ورحنا الورقله واليوم رانا في توغرت. هذا المكتوب جا من طرف الدنيا، من البرج، الالجي، الغردايه، الورقله، ذوك اليوم ها جا توغرت باش الانسان يعرف باللي رزقه عند ربي سبحانه عز وجل. رزقكم في السماء وما توعدون. الله يبارك، الله يبارك. جديدة في النيلو. وشوف فيها زوج، انت واحدة والعزوج واحدة. بارك. ادخل لداخل ودير العزوج وحدها. الله. تقسم معاها، ما تخلطوش الحوايج. متهني. كل واحد يغسل حوايجه وحده. متهني. باه ما تضاربوش. ايه. وعلاش تحير؟ اهلا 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 وسهلا. اليوم الفطور عاد بالفطور. زيد يا اخي باطل. اليوم ما نعرف الفطور لا عند محمد ولا عند السياسي، ما نعرف. المهم دوك نقصروا معاكم ونشوفوا شكون اللي عنده قادر باه نضربوا فطور زين. اي. شحال في عمرك؟ عمري ايه راني زياد 57. 57 صافي، 57 نقبلها 60 تولي 40، زيد لها 3 43، وزيد لها 24 43 ولا 24 قريب 70. يسمى راك تقول لنا روحوا بعدوني ما تفطروش. اللي لقيتها تاكلها. وحنا رانا في خمسة وجايين من بعيد. ان شاء الله ان شاء الله. يا خويا الا حبيت تتهنى منا كاين فكرة. كاينه فكرة تهنى. شوف النيل. بسم الله. باش تتهنى منا ما تفطرنا ما والو. اعطينا سؤال. اي. الا جاوبناك نقعدوا هنا ونفطروا عندك. صح. ولا ما جاوبناش وصعبتونا تربح هديه بسيطة وربح. اي. الكيلو قداه غرام فيه؟ كيفاه؟ قداه غرام في الكيلو؟ الكيلو شحال فيه من غرام؟ اي. هات لي السؤال، هو الكيلو شحال فيه من غرام؟ يسمى الا جاوبت راني نفطر عند محمد. اي. ولا ما جاوبتش يسمى صعبت لي، بصح صعبت لي السؤال. الكيلو شحال فيه غرام؟ استنى، الكيلو شحال فيه من غرام؟ الكيلو شحال فيه من غرام؟ الكيلو فيه 5000 غرام. 5000 غرام. ايه. الله يبارك، خيرات. كاينه ولا ما كاينه؟ كاينه. في 5000 غرام. إيه. منك صح. كيف شحال فيه من غرام؟ 1000 غرام. كيف 5000 غرام؟ يا در كيفاش؟ لا ما حسبتوش، انا قلت لي 5000. يا حي رانا كاع صايمين كي انا كي محمد والفطور ما فيهاش. هاي جات الهدية، هاي جات الهدية، جاتك هديه من عند شركة جيو. شوف واش فيها، شوف فيها الهدية. اسكت اسكت، شد الميكرو. ايه. شد الميكرو. بسم الله. جاتك هديه الاولى العدل démo جديد من عند جيو. ايه. وجاتك هديه هذه راح ترحي. ترحي. ايه جديدة في النيلو. يا خيرك يا ربي. الله جديدة في النيلو، جديدة. يشبه له يشبه له. شوف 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 شوف، هذه جاتك من عند شركة جيو. ترحي القهوة، ترحي القهوة، وترحي la viande hachée، وترحي القهوة، ترحي القهوة، ترحي la viande hachée، ترحي القهوة، وترحي la viande hachée. يا لو يا لو. ان شاء الله تصوموا بربي، ان شاء الله تصوموا ان شاء الله رمضان بالصحة والعافية. هذا مكان، هذا مكان. ولا فطور نجي نفطر ولا ارواح مرحبا وسهلا. كل ليلة في الدار تفطر انت، كل ليلة اعمالها.